بالنسبه لاتحاد المناطق الشعبيه او الاجنده اللي حضرتك بتقول عليها، احنا عندنا مقسمين نفسنا مجموعات. يعني ممكن الاهداف دي تكون اهداف فعلا اتحاد المناطق الشعبيه، بس ممكن اكون انا مكلف بهدف تاني كتطوير كحل مشكله. ممكن يكون محمد مكلف بمشكله تانيه او بموضوع تاني. فممكن في ناس معينه مكلفين ممكن يكونوا درسوا الموضوع ده وشافوا ان الموضوع دوت هيكون افضل لمصر، فممكن يكون محمد بيتكلم من باب ان هو لا، او محمد لا، بحيث ان هو مش من ضمن المجموعه اللي مكلفه بس. يعني احنا بدانا في الفتره الاخيره نقسم نفسنا مجموعات بحيث نسهل الموضوع على نفسنا. طب سيد، انت واضح انك انت يعني من كلامك على منطقتك اللي هي بولاق والعلا انت مهتم اكثر بالخدمات، توفير الخدمات للمنطقه. طيب في شباب في بعض المناطق ابتدوا ان هم وقت ما كانت الانبوبه انبوبه المنتجات وصلت ل 20 و25 جنيه بداوا هم ينزلوا ويوزعوا على الاهالي بالاسعار المعقوله بتاعه انابيب المنتجات. توفير سلع، حاجات زي كده. هل في الاتحاد بتاع المناطق الشعبيه يعني تنسيق بخصوص المسائل دي؟ الكلام طبعا حصل، ويمكن الموضوع بولاق والعلا ما خدمش قوي معانا فترة كده. طبعا فترة امتحانات، معظم اللي معانا شباب جامعات وايام امتحانات وكده، لكن في طبعا ناس كبيرة وناس خبرة بتبدأ برضو تساعد في الموضوع دوت من بعيد، واحنا بنساعدهم على قد ما بنقدر لان طبعا ظروفنا وامتحاناتنا وكده. وبدأنا ان احنا فعلا نساعد في الموضوع ده، وبدأت مشكلة الانابيب طبعا بدأت تتحل شوية، وهتتحل اكتر مع انتهاء فترة الامتحانات ديت، وبداية بقى الشباب فعلا وتقسيمهم لمجموعات زي ما قلت لحضرتك، يبدأوا شغلهم بقى الاساسي اللي فعلا يتكلموا عليه ويبدأوا يتفرغوا للعمل ده. ففعلا بدأ، وإن شاء الله إن شاء الله مستقبل مصر إن شاء الله خير، وشبابها يعني العظيم اللي قدر يعبر مرحلة كانت خطيرة جدا رغم جمالها. طبعا ثورة 25 يناير كلنا عارفينها، الأخطار الكبيرة جدا اللي مش كل الناس طبعا عارفاها اللي حصلت، من بين فتنة طائفية، من بين بلطجة، الكلام ده كله الشباب قدر يعبر بيها. فإن شاء الله شباب هيقدر يعمل حاجة وهتبقى حاجة جميلة جدا في المستقبل.